بسم الله الرحمن الرحيم. غادي نشوفوا واحد الكايت شارج ديال ديماراج دي موتور الكتريك. عندنا ليكزومبل هذا، عندنا واحد الكرونوغرام فيه 3 موتور، فيه ام 1 ام 2 ام 3. شنو عندنا في هذا الكرونوغرام؟ قال لك اون ابوي سيغ لو بوطون بوسوار اس 1 لو موتور ام 1 ديمار اي اوسي لو موتور ام 2. دونك كيدمر الموتور الاول مع الموتور الثاني. كنلاحظوا هنا بان الموتور الاول كيدمر دوز ان سو سونس، يعني في اتجاه واحد. بين الموتور الثاني هنا عندنا واحد ام كنقصدو بها مونتي، وعندنا هنا واحد دي كنقصدو بها ديسون، يعني العكس ديالها. دونك هنا عندنا الموتور كيديماري في دو سونس، ديماراج ديال دو سونس. بالنسبه لهذا عنده دي واحد ان سو سونس، دوز ان سو سونس. دونك اشنو عندنا ملي كنكليكو على بوطون بوسوار ولا ملي كنضغطو على بوطون بوسوار كيديماري الموتور الاول اللي هو كيديماري الديماراج ديالي، كيديماري معاه الموتور الثاني اللي فيه دو سونس. دونك هنا كيديماري لو سونس الاول بحال غنقولو افون. ابري اون فوا يتقاس عندك واحد الفان دو كورس اللي مسمينو هنا سي بي ان، تقريبا كيديماري لينا، كيوقف لينا الموتور. هنا كيديماري معاه الموتور الثاني اللي هو في لو سونس ديريكت. اون فوا يتقاس الفان دو كورس، باردون، ملي تقاس الفان دو كورس غدوز ديك 6 سكوند، غيعاود يديماري الموتور الاول اللي هو في لو سونس ديريكت، غيديماري الموتور الثاني، غيقلب لانفيرس ديال لو سونس ديالو، وغيديماري معاه واحد الموتور الثالث. دابا غادي ندوزو نشوفو درت ديجا واحد الشيما عندي هنا في البريو. ابري غنشوفو نديرو ليه لاناليز، ابري ندوزو لوطخ ايتاب اللي هي نكدو هاد الشيما في شيما بليك، في لوجيسيال شيما بليك. دونك تقريبا هنا اشنو عندي؟ بما انه هنا عندي 3 موتور الكتريك، نورمالمون غادي يكونوا ليهم 3 زيليمون ديال البروتيكسيون اللي هما لي رولي تيرميك. عندي هنا واحد دار ديال الرونس. اشنو قالوا لي؟ قال لي ملي كتضغط بوطون بوسوار اس 1 ها هو اشنو كيوقع؟ كيديماري لنا الموتور الاول، هادو ديال البغوياج. يعني كنضغط انا على بوطون بوسوار اس 1 كتاكسيتا هاد لابوبين اللي هي ديال الموتور الاول، هادي اللي كيديماري معاها، كتاكسيتا مع هاد البوبينه الثانيه اللي هي كا ام 2 اللي كدير الموتور الثاني في لو سونس الاول، يعني الموتور هابط مونتي. لا شنو قالوا لنا؟ ملي كيتقاس واحد الفان د كورس اللي هو هذا سي 1، اون فوا يتقاس هذا الفان د كورس سي 1 كيوقف ليا الموتور الاول اللي هو هذا مع الموتور الثاني. اشنو عندي هنا؟ عندي هاد لابوبين ديال كا 1 درتها هنايا كا 1. متفقين؟ دونك يمكن لي نحيد انا هذا كاع، يمكن لي نحيد هاد كا 1 هادي، لان اون فوا تحل هاد السيركوي هذا، دونك لاليمونطاسيون غتقطع عندي على هاد لي دو بوبين بجوج. دونك اون فوا يتقاس الفان دو كورس سي 1، هاد الكونتاكت هاد لابوبين غتاكسيتا، دونك غتحل لي هاد الكونتاكت على كا ام 1 و كا ام 2، هاد لي دو بوبين. دونك هادو غيوقفو. دونك انا وقف عندي، وصلت هاد السيكل هذا. اشنو غيوقع هنا فوق هاد كا 1؟ هاد لابوبين هادي عندي واحد طومبوريزي تي اون ديلي اللي هو هذا، غيكونتي ليا 6 سكوند، غيكونتي ليا 6 سكوند، يعني غيتسد هذا باردون. ملي غاتاكسيتا هاد لابوبين هادي غتبدا تكونتي واحد 6 سكوند، غيتسد هاد الكونتاكت وغتاكسيتا معاه البوبين كا ام 3 ديال من؟ ديال هاد الموتور الثاني اللي غيدير في لو سونس انفيرس، وغتاكسيتا معاه واحد البوبين كا ام 4 ديال الموتور 3. واشنو عندي باقي؟ هاد كا ام 4 داير فيها واحد طومبوريزي تي اوف اللي هو هادي، يعني اون فوا اكسيتات هاد لابوبين هاد الكونتاكت اللي عندي في الفوق هنايا غيتسد اوف ديلي. يعني الا تسد هذا اشنو غيوقع عندي؟ لاليمونطاسيون غتجي لهاد لابوبين الاولى اللي ديال الموتور الاول. يعني هاد لي 3 موتور هذا وهذا وهذا غيديمارو او ميم طون، يعني غيدوز مثلا 6 سكوند ديال هنا غيتسد،
غتاكسيتا هاد لابوبين مع هادي بغيت تسد معاها هاد الكونتاكت ديال التي اوف ولا الاوف ديالي، يعني غتاكسيتا حتى هاد لابوبين مزيان. اشنو كاينه؟ اون فوا يضغط الفان دو كورس نيميرو 2 ولا سي بي 2، اون فوا نضغطو هاد السي بي 2 اشنو غيوقع عندي؟ غتاكسيتا هاد لابوبين ديال كا ام 3. غتاكسيتا هاد لابوبين ديال كا ام 3. وإلا تاكسيتا هاد لابوبين ديال كا ام 3 غتسد ليا نورمالمون هنا خصني ندير كا ام 3. نورمالمون هنا تكون عندي كا ام 3 ماشي كا ا 2. عندي تكون عندي ماشي كا ا 2، تكون عندي هذه كا ا 3. او نوصف هذا نزيدها كا ا 2 نرجعوها 3 كا ا 3. دونك اون فوا اكسيتا هاد لابوبين ديال كا ا 3 غيتحل لي هاد الكونتاكت. يعني غيتحل هاد الكونتاكت هذا، يعني الا تحل هاد اني ضغط انا الفان كورس اكسيتات لابوبين ديال كا ا 3 هاد الكونتاكت تحل. يعني قلت الفروياج، فروياج ميكانيك، يعني غيتحل هذا. يعني غيقطع لي على اش؟ على موتور ثاني يديمارا في لو سونس انفيرس مع الموتور الثالث اللي هو هذا. يعني غيوقف هذا وغيوقف هذا من السيتا مني ضغطنا على بوطون، مني ضغطت بوطون الفان كورس سي بي. مي هاد الموتور الاول غيبقى مديماري 6 سكوند. هاد فوق هاد كا ا 3، فوق هاد كا ا 3 باردون، فوق هاد كا ام 4 عندي واحد طومبوريزي اوف ديلي اللي هو هذا. يعني امتى كيدير الخدمه ديال هاد الاوف ديلي؟ يعني حتى كنقطع عليه لا ليمونطاسيون، يعني ملي كنقطع عليه لا ليمونطاسيون عاد كيدير الخدمه ديالو. يعني هذا ملي تقطعت عليه لا ليمونطاسيون اش غيكونتي؟ يعني ملي تحل عندي هاد الكونتاكت كا 3، يعني ضغطنا فان كورس، قاس الفان كورس، اكسيتات البوبينه كا 3، دونك حلت هنايا. دونك هاد لي دو بوبين غتقطع عليهم لا ليمونطاسيون. دونك هذا ملي غتقطع عليهم لا ليمونطاسيون غيوقفوا سير بلاص. مي هاد الكونتاكت ديال بي او غيبقى يكونتي واحد 6 سكوند عاد يوقف لينا. غيقطع لينا لا ليمونطاسيون على هاد كائنات اللي هي هادي. دونك غندوزو دابا نكدو من هاد الشيما اللي درنا هنايا في لوجيسيال شيما بليك. انا ديجا كنت قاديتو، نعاودو نشوفو. بالنسبه للسيركوي دو بيسونس راه باين. بالنسبه للسيركوي دو بيسونس عندنا فيه مثلا 3 موتور. عندنا هذاك اللي كيديماري لنا في لي دو سونس، عندنا الموتور كا ام 3 وعندنا الموتور كا ام 1 اللي هو هذا. يعني عندنا 3 موتور. دونك حنا باش نديرو باش نقلبو لو سونس ديال هذا الموتور هذا، باش نحكمو في هذا الموتور هذا يديماري في لي دو سونس، يسوفي تقلب واحد الفاز من هاد لي 3. تقلب واحد في هادو وغتقلب لينا لو سونس. دونك عندي هنا لي تروارو لي تيرميك. درت انا هنا لاري واخا ما عنديش لاري نقدر نعوضو بلاري ديال جونس. دونك تقريبا شي شنو مختلف هنا عندي؟ هنا ما درتش انا لي فان دو كورس، درت غير دي بوطون بوسوار اللي هما نورمالمون اوفير. يعني نفس الدور ديال لي فان دو كورس، لان هذا ما لقيتش فيه لي فان دو كورس. ما كيفون كاينين لي فان دو كورس مي ما كيفونكسيونيو. دونك هنا غنخدم انا بلي بوطون بوسوار نورمالمون اوفير اللي هو بحال الشكل ديال لي فان كورس. دونك يعني ملي غنضغط انا على هاد البوطون بوسوار اس 1 هنا في الكرونوغرام عندي اس 1، هنا سميتو اس 3. غتكسيت هاد لابوبين، يعني غيتسد هاد المانتيان، غيديماري معاه نفس او ميم طون هاد لابوبين. هادي ديال الموتور الاول، هادي ديال الموتور الثاني اللي كيديماري في السونس الاول اللي هو الموت. اون فوا تقاس ولا يتضغط هذاك الكابتور ولا هذاك الديتيكتور ولا هذاك الفان كورس
غتكسيت هاد لا بوبين كا ان، يعني ملي غتكسيت هاد كا ان داير لنا فوق منها واحد طومبوريزي اللي هو هذا، يعني غيكونتي لينا حتى لاش، حتى 6 سكوند. ملي غيكونتي 6 سكوند غيتسد هاد الكونتاكت، يعني ملي غيتسد لاليمونطاسيون ديالي غدوز ليا الكا ام 3. كا ام 3 اشنو فيها؟ كا ام 3 اون باراليل معاها واحد لابوبين اخرى اللي سميتها كا ام 4. دونك هاد كا ام 3 هي ديال لو سونس انفيرس ديال الموتور الثاني. هاد كا ام 4 هي ديال الموتور نيميرو 3. فوق هاد كا ام 4 داير انا واحد البلوك تومبوريزي تي اوف. ها هو فين كاين، يعني اللي غيتحكم لينا يعاود يديماري لنا الموتور الاول. عندي هنا اس 5 درتو انا بحال الشكل ديال فان كورس، اللي اس 5 اللي هو البوطون بوسوار نورمالمون اوفير، يعني نفس البرانسيب فونكسيونمون ديال فان دو كورس. غير اكسيتي لنا هاد البوبينه هادي درناها باش نوقفو بها الموتور الثاني مع الموتور الثالث. دونك على بركة الله غنشوفو دابا الفونكسيونمون كيفاش غيكون عندي مل. دونك قبل بعدا خصني نعطي لاليمونطاسيون. عندي هنا نسد لي سيكسيون، يعني لاليمونطاسيون واصله عندي لي زونطري ديال لي بوبين. ملي غنضغط على اس 1 في هذا الشيما داير انا اس 3، نورمالمون خصني ندير اس 1 اللي هو البوطون بوسوار مارش. غيديماري ليا الموتور الاول وغيديماري معاه الموتور الثاني، هذا هو الموتور الثالث. دونك يعني ديمارا الموتور الاول في نفس المنحى، وديمارا معاه الموتور الثاني في نفس المنحى. مزيان. غنضغط هاد بحال قلتي غيتقاس عندي هاد الفان كورس، سميت انا هذا هو السي بي ان اللي عندي في الكرونوغرام. يعني اين فوا نضغط انا على هاد الفان كورس هذا، اشنو غيوقع عندي؟ غتكسيتا هاد لابوبين كا ا ان اللي غتقطع ليا لاليمونطاسيون على هاد لي دو بوبين، غتقطع لي لاليمونطاسيون. هادي تقريبا ها زايده، ممكن كاع ما نستعمل هادي. دونك نفيريفيوها. نضغط دابا فان كورس، اشنو وقع عندي؟ ملي ضغطت الفان كورس تحل هاد الكونتاكت على هذا وهذا، يعني تيكسات هاد لابوبين وقطعت لي لاليمونطاسيون على داز 6 سكوند. يعني ملي تيكسات هاد لابوبين داز 6 سكوند، داير فوق منها طومبوريزي، ها هو داز 6 سكوند. ديمارا الموتور الاول والثاني والثالث. الموتور الاول كملينا في لو سيكل ديالو. الموتور الثاني اللي هو هذا، الا كتلاحظوا هنا راه قلب لو سونس ديالو. الا غنجيو نقارنوا هاد لو سونس هذا مع هذا مع هادو، راه مقلوبين. دونك ليطا ديال الموتور الثاني راه قلب لينا لو سونس. غنوصلوا دابا ليطاب ملي غيضرب لينا الفان كورس ولا الكابتور نيميرو سي بي دو، اللي هو عبرت عليه انا ب بوطون بوسوار اس 5. ملي غنضغط هاد الفان ملي غيتقاس هاد الفان كورس اس 5، اشنو غيوقع عندي؟ غيوقف ليا الموتور الثاني وغيوقف الموتور الثالث، ولكن الموتور الاول ما غاديش يوقف. اشنو غيتسنى؟ غيتسنى 6 سكوند حتى يتحل عندي هذا الكونتاكت اللي هو تي اوف ولا الاوف ديلي، عاد غيقطع لي لاليمونطاسيون على لابوبين، وهذيك اللحظه غادي يوقف. دونك هنا غنقيس انا هذا الفان كورس هذا. اشنو كنلاحظ؟ الموتور الثاني مع الموتور الثالث وقف، مي هذا الموتور هذا غيبدا يكونتي 6 سكوند. ها هو دابا سالات 6 سكوند ديالو وقف عندي. دونك هاد لي بوبين هادو ماشي مشكل، هادو ما كيتحكموش، ماشي دي بوبين ديال لي بويسونس، يعني هادو فقط ديال الكوموند. يعني هاد البوبينه مع هادي ما كتحكم ليا في لاليمونطاسيون، ما كتحكم ليا في لاليمونطاسيون اللي غادوز ليا اللي غي كومونديو ليا في الموتور. دونك فقط هادو كنتحكمو بهم في لي زوطخ بوبين.